السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ بصوا يا حبايبي، هنا بقى ايه ده روتين في شقتي. انا دي شقتي يا جماعة اللي انا متجوزة فيها. دي شقتي بقى، مش شقة اللي انا فيها، دي شقة ماما الله يرحمها يا رب ونور قبرها ويجعل مثواها الجنة. بصوا مسكنها الجنة. بصوا يا حبايب قلبي واجمعها بابويا يا رب. بصوا يا حبايب قلبي، دي شقتي بقى اللي انا ايه متجوزة فيها. فبصوا هنا بقى ايه، كنت مروقه الدنيا كده ومظبطه الدنيا. الروتين ده مش هتصدقوا والله. الروتين ده من شهرين خلاص. ف كنت بحب شقتي قوي يا جماعه، بحب انضف. بصوا انا في شقتي نظيفه، وهنا برضو عند ماما نظيفه. انا اتعودت على كده، انا اقعد في اي حته كده، انا كده اتعودت على كده. ما اعرفش اقعد في حته ريحتها وحش، ما اعرفش اقعد في حته مش نظيف. دول عيالي كانوا نايمين خلاص. بصوا انا يعني انا كده. ف هنا بقى كنت غاسله برضو ومروقه ومش عارف ايه وكده. بصوا زمان شقتي دي والله العظيم زمان اتملت تراب، لان محمود مش يعني مش من في رجاله بتعرف تروق وتعرف تعمل. محمود جوزي لا مش كده. انا اللي بحب ايه، اروق واغسل الجدران دي كنت بغسلها على طول. اغسل الجدران واروق واكنس ومش عارف ايه. على فكره المكنسه ما بتعفرش، بس المقشه بتعفر. بس انا بستسهل المقش، لان المكنسه بتصحي محمد وبتصحي العيال وبتسمع الدنيا كلها ان انا بكنس. لكن المقشه اوام كده الدنيا تبقى نظيفه، عشان محمود اما يجي بحب اعمل كل حاجه عشان ايه، محمود يجي يلاقي الدنيا رايقه، يلاقي الدنيا نظيفه، يلاقي العين نضاف. انا بحب كده ماشي. فربنا يصلح حالنا جميعا يا رب. بس كده يا حبايبي، دي بقى شقتي زي ما اتعودت. وانا كنت بعمل فيها روتينات على طول، كنت موضبه المطبخ. بس شقتي دي معرفش انا بحبها جدا، بس هي زي ما تقولوا منظوره على طول. ايه يعني، مش شقتي بقى اللي منظوره، انا وعيالي اللي منظورين، لان على طول انا ومحمد تعبانين على طول. فكنت شاريه الشنطه دي، وكنت شاريه شنطه لملك، وده علاج محمد. هو على طول تعبان مش عارفه في ايه، ربنا يشفيه يا رب ويبعد عنه الوحش. انا حبيت انزل، وكنت شاريه شنطه الملك وشنطه المريم. ربنا يصلح حالنا جميعا ووفقنا جميعا. ده قبل ما